السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما يا رب. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم الرقاق الفلاحي الطري بطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا. طبعا حبايب قلبي اللي معايا من اول ما فتحت القناة عارفين ان انا في بداية القناة كنت عملت فيديو للرقاق الطري بس كان في الفرن. وجالي اسئلة كتير جدا جدا، هو ما ينفعش نعمله في فرن البوتاجاز؟ ما ينفعش نعمله على البوتاجاز؟ اسئلة كتير جدا وانا كنت لازم اجاوبكم عملي عليها، بس معلش اتأخرت عليكم في الفيديو ده. النهارده ان شاء الله هعمل لكم الرقاق الطري على البوتاجاز، مش في فرن البوتاجاز، كمان فوق البوتاجاز علشان كمان ما تولعيش فرن وتحتاري. وكمان اللي ما عندهاش فرن ما تحملش الهم خالص، معايا على طول، انا هسهل لك كل حاجه ان شاء الله باذن الله. هعمله معاكم يا حبايبي النهارده بطريقه سهله جدا جدا. طبعا معايا الدقيق اهو بالكميه اللي تفضليها وباي يعني كميه انت عايزاها. وطبعا معايا هنا اللبن الرايب. لو تحبي تستبدليه بلبن حليب مفيش مشكله خالص، بس انا بفضل اعمل الرق باللبن الرايب علشان يبقى طري طري وحلو كده يعني، وبيكون يعني في الطعم احسن. ومعايا كمان هنا دي سمنه انا مسيحاها، سمنه اي نوع سمنه بتفضليه وبتحبي تستعمليه. حابه اقول لك يا حبيبتي ان السمنه بالذات ما تكتريهاش قوي علشان بتخلي الرق يعمل منك كده وانت بتخبزيه بيكون ناعم قوي قوي، ممكن يتقطع منك وما تعرفيش تسيطري عليه. تعالوا بقى دلوقتي نعجنه ونشوف هنعمله ازاي. في البدايه كده يا حبايبي هحط شويه ملح كده صغيرين على الدقيق واقلبهم كويس قوي قوي، واعمل حفره كده في وسط الدقيق علشان انزل فيها اللبن بالشكل ده كده. طبعا اللبن ما تكتريش، وواحده واحده وتشوفي العجينه هتحتاج معاكي قد ايه. تفضلي بقى تلفي كده في الدقيق لحد ما يتعجن معاكي كويس جدا. من اسهل وابسط المعجنات اللي هو الرقاق ده، لانه طبعا ما فيهوش خميره ما بتستنيش وقت كتير انه يخمر وكده، بتقومي تعمليه على طول وسهل قوي. هحط كده شويه لبن كمان وهكمل عجن وهرجع لكم تاني. كده انا خلصت عجن اهو، لحد ما العجينه بتاعتي بقت طريه كده زي الملبن زي ما انتم شايفين، ولا هي ماسكه قوي ولا هي لينه زياده عن اللازم، ملمسها كده زي الملبن بالظبط. هبتدي بقى دلوقتي احط معاكم السمنه بتاعتي وهكمل عجن من تاني. هحط نص الكميه دي، مش هاخدها كلها، يعني ديت حوالي كوبايه سمنه، هاخد 3/4 مش نصها، كمان 3/4، لان انا عارفه كده بالويم وعارفه بالتقدير بنظر عيني كده، ببقى عارفه انا هحتاج قد ايه. وهبتدي بقى الم السمنه بالعجين كده واعجن تاني كويس جدا لحد ما السمنه كلها تخش في العجين والعجين يشرب. اما تيجي تعجني بايديكي كده من المنطقه دي كده وتتكي جامد، لان العجين وطريقه العجين بتاعتك هي اللي بتخلي العيش معاكي او الرقاق ايا كان بيكون ناجح معاكي. والعجين كويس كمان عليه عامل مهم قوي قوي في نجاح كل حاجه معاكي. رجعت لكم تاني وانا لسه مستمره في العجن كمان اهو، بس انا كده خلاص خلصت. شايفين العجينه كلها الطبق نضيف جدا جدا ومفيش اي عجين فيه، والعجينه لمت نفسها وحلوه جدا وملمسها طري. هجيب دلوقتي بقى حاجه ارشها يعني افردها دقيق كده، وهشكل العجينه بتاعتي على هيئه كور وهرجع لكم تاني وهنشوف هنعمل ايه. رجعت لكم تاني يا بنات بعد ما خلاص شكلت الرق كده كور زي ما انتم شايفين. طبعا عايزه اقول لك ان التشكيل ده يتوقف عليكي انت على حسب حجم الطاسه او الصاج اللي هتخبزي عليه على عين البوتاجاز، تعملي كبير او صغير. فانا عملته بالحجم ده كده. هعمل ايه بقى دلوقتي؟ هوفي كيس بلاستيك لمدة 10 دقايق مش اكتر من كده، بس لمدة 10 دقايق علشان يرتاح معاكي ويكون سهل في الفرد. هسيبه كده 10 دقايق وهرجع لكم تاني هخبزه معاكم ان شاء الله واوريكم انا بخبزه ازاي على الرخامه بقى. المره دي، المره اللي فاتت كانت على الطبليه، المره دي هخبزها لكم على الرخامه ان شاء الله. كده يا حبايبي احط دقيق على الرخامه بتاعتي كده واخبز كده بالراحه بكل سهوله خالص. عايزه اقول لك ان انت مش كل شويه تشيلي الرقاقه كده زي ما انا بشوف ناس يعني بيعملوا كده، يشيلوا الرقاقه ويرجعوا يقلبوها تاني كده فتبقى كلها دقيق من هنا ومن هنا. لا، احنا عايزين نعرف وش الرقاقه من ظهرها، وشها بيكون معلهوش دقيق خالص علشان بيكون بيلمح كده وجميل. هبتدي بقى بالنشابه بتاعتي كده وافردها كويس جدا
طبعا الكل مستغرب النشابه دي وبيسالني عليها بتجيبيها منين. احنا هنا في الارياف متوفره جدا جدا في الاسواق ورخيصه خالص، وانا بصراحه برتاح فيها قوي في الخبيز بتاعها عن النشابات التانية. بالشكل ده كده وهبتدي افرد. عايزه اقولك ان الفرد بتاعك كله يكون على الاطراف بتاعه الرقاقه علشان الوسط ما يرقش ويتحرق منك اثناء ما تكوني حاطاه على النار يعني. طبعا انا هعمل الرقاق ده على البوتاجاز بس في قلب صاج، مش هحطه في طاسه لان انا هكبره شويه، وطبعا ما عنديش طاسه بالحجم اللي انا هكبره بيها، فهعمله على صاج كبير كده من اللي انا بحط فيه القرقش في الفرن، وهتشوفوه معايا دلوقتي. لكن اللي عندها بقى طاسه كبيره او حابه حتى تصغر حجم الرقاق شويه وتعملها على اي طاسه عندها مفيش اي مانع. بالشكل ده كده وهستمر في الفرد. سهل جدا يا بنات قوي وبجد يعني انا بقوم اعمله كده مفيش وقت، في ثواني بكون خلصت. بالشكل ده كده انا بالشكل ده خلصت الرقاقه بتاعتي. هروح بقى معاكم على البوتاجاز وهشوف هنخبزها ازاي. انا كده يا حبايبي حطيت الرقاقه بتاعتي كده على الصاج زي ما انتم شايفين بعد ما ولعت عين البوتاجاز، وخليتها على الوسط كده ما علتهاش قوي علشان طبعا الرقاق يستوي معايا براحته وما يحمرش بسرعه، وتكون الرقاقه لسه ما استوتش. حطيت كده الرقاقه. طبعا الصاج انا سبته شويه على يسخن على النار قبل ما احط الرقاق، علشان كده عمل لون كده مختلف في قلب الصاج، لان طبعا هو صاج ألمونيا وهيتاثر بالحراره. عايزه اقول لك ان انت ما تقلبيش الرقاق خالص غير لما تبتدي تعمل فقاعات كده اهو. بدات تعمل فقاعات، هبتدي بقى اشيلها. انا طبعا بشيل بايدي لان حذره طبعا ومش خايفه لاني عارفه انا بعمل ايه. لكن لو انت بتخافي بقى من اللسع وكده ممكن تجيبي حاجه تدخليها تحت الرقاق كده وتشيلي بيها. كل ما ياخد لون معاكي كده تقلبي كل شويه علشان ما يتحرقش منك. هفضل اقلب فيه كده بالراحه اهو. طبعا الدخنه ديت من النار علشان الصاج ألمونيا زي ما قلتلك، ما تقلقيش منها خالص. بالشكل ده كده. حابه اقول لك اول لما ياخد معاكي اللون الاصفر الجميل ده تشيليه على طول من على النار، علشان لو خد لون اكتر من كده بيبقى مش حلو في الرقاق. حبايبي انا خلاص كده خلصت الرقاقه. الخبز ده زي ما انتم شايفين لونه حلو جدا جدا من الناحيتين، ونفس نتيجه الفرن بالظبط، مفيش اي فرق خالص في السوا وفي الشكل في جميع كل حاجه فيه، وحتى الطريان بصوا طريه جدا جدا وطعمها في منتهى الجمال. حبيت اسهل عليكم الفكره يا حبايبي النهارده بالشكل ده كده. هخلص بقى كل الكميه وهرجع لكم تاني وهوريكم كل الرقاق اللي انا عملته شكله هيكون عامل ازاي. ورجعت لكم يا حبايبي بعد ما خلصت كده كميه الرقاق خبيث زي ما انتم شايفين. طبعا عايزه اوريكم كل الرقاق كده زي بعض ولون واحد وطري جدا جدا. اتمنى تجربوه وما تيأسوش ابدا وتقولوا لا مش هينفع، بالعكس سهل جدا ونفع وطلع جميل قوي قوي زي ما انتم شايفين. وعايزه اوريكي بصي يتقطع بكل سهوله وطري قوي، وتقدري تعملي سندوتشات كده لاطفالك للمدرسه، وكمان تحطيه في اكياس في الفريزر وتطلعيه قبل الاستعمال بربع ساعه بيفك معاكي وبيكون طري برده كده زي ما انت شايفه. وجربي يا حبيبتي وما تقوليش انا ما عنديش فرن. انا عملت اهو زي ما انت شايفه على عين البوتاجاز وطلع نفس نتيجه الفرن ويمكن احسن كمان. اتمنى يا حبايبي تكونوا استفدتوا مني حاجه النهارده، وبعتذر لكم جدا جدا على تاخير الفيديو لان بجد اتاخرت عليكم فيه. اتمنى اكون لبيت طلباتكم واتمنى يكون الفيديو سهل وبسيط وخفيف كمان على قلبكم. اشوفكم يا حبايب قلبي في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.